دخلت الإعلامية اللبنانية نضال الأحمدية كعادتها على خط أزمة طلاق شيرين عبد الوهاب وحسام حبيب، وفضحت عن مفاجآت كتير وراء وقوع الانفصال، وده من خلال تصريحات إعلامية عبر الحساب الرسمي لمجلتها الجرس على موقع انستجرام. كشفت نضال الأحمدية عن السبب الحقيقي وراء طلاق شيرين عبد الوهاب وحسام حبيب، وأكدت وقوع مشاجرة عنيفة بين الثنائي على متن الطائرة واللي كانوا راكبينها أثناء عودتهم من الرياض، واللي وصلت إلى حد تبادل السباب والألفاظ الخارجة فضلا عن التطاول بالأيدي. أشارت نضال الأحمدية إلى أن تدخل حسام حبيب في تفاصيل أعمال زوجته شيرين عبد الوهاب الفنية أصبح يزعج شيرين مؤخرا، وده اللي دفعها للانفصال عنه فنيا، وإنها كمان تطلب الطلاق، بينما كان حسام بيرفض بشدة تنفيذ طلبها حتى تمكن أصدقائهم المشتركين من إقناعه بالطلاق. في الوقت نفسه صرحت نضال الأحمدية بأن شيرين عبد الوهاب بتعكف حاليا على اختيار فريق عمل وإدارة أعمال جديدة،